ناري العيد قرب، خاصني نشوف منين نجيب المصروف الحولي. هاد العام كبورة تشنقني. ما نعطاش صدقة لله. عاونوا هاد العبد الضعيف، عاونونا المحسنين، شي صدقة لله. اللي عاوني بغيت له شي خبزة. لا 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 لا، شي صدقة لله. إلا ما مزوجة الله يزوجك، إلا مزوجة الله يجعل لك فيه الخير يا ربي. بغيت عمرك ما تخصي. وشريف وسيدي مسك عليك سيدي ربي، حن فينا كيما حن فيك. مشى هاد الغليظ ولد الحرام، غليظ ومسموم. ها واحد النية جاية، هذا هو اللي غادي يكمل لي الروسيطة. شي صدقة لله، عاون هاد الزحاف، راني ما نعرج ما ندرج، عندي تسعة الوليدات ما نقدرش ندخل عليهم القفة في هاد العيد، وانت عندك رجليك بجوج الله يخليهم ليك. والله الا بقيتي فيا انا نعطيك كاع داكشي اللي عندي في جيبي. الله يجعلك من الذين امنوا ها ثم كفروا. عندك الزحاف موراك حنش حنش، ها صافي ما بقيتيش زحاف، ناضوا ليك الرجلين دابا. اواه جوج المنيول وطامع عليا في 4 ريال ديالي. اطلق العاقه ولا نشرط خويا؟ لا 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 خويا، كنجمعهم لك من الارض خويا، ما تخدمنيش معاك. هذا secteur الحاجه والبلايص كاملين عامرين، يلا كحز. تاكسي خويا، غادي لعبد المؤمن؟ لا لا لا، ماشي طريقي. ري العمارات، هاد البلاصه باينه ديال الناس beaucoup العاقه. ايوا نفرش هنا ونتوكل على الله. راني اسمك ما كنشوفش الخوت، شوفوا من حالي، عاوني يا خويا الله يزاجيك بخير. عاونيني يا اختي الله يزيدك في ال salaire ويحيد عليك العكوس ويبعد عليك عينين عباد الله. هادشي ما خدامش، يمكن ما ترينيتش مزيان ولا ال combinaison عندي عيانه. ايوا دابا لبسنا l'uniforme مزيان، à l'attaque. ابا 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 ابا. شكرا اختي. اشنو؟ انت ماشي زيزون؟ ابا ابا، ديدون ديدون. ايوا الله ينعلها قاعده كثرتو. وراه خاصني نشري الحولي يا اختي، ما عندي ما ندير. ابا ابا ابا. ايه. لا لا لا. وتحرك من هنايا، دار ال secteur د الحاجه. لا ما محركش، كيفاش secteur د الحاجه؟ هادي راه الارض المخزن، يلا تحرك. ولا عرفتي شنو؟ انا نوض ولدي، انا نوض. التنوض من هنا، راه ال secteur د الحاجة هذا. ما تبقاش شايت يا وليدي هاد البلاصة، راه هاد الحاجة راه يجيو بعضين يضربوك. نوض من هنا داك الكنس، هادي راه بلاصه الحاجه. ومش طبك احلى هادي مع هاد الحاجة، او ما يخليناش نترزقوا على الله. ولاني ماشي مشكل، راني جمعت شي مصيريف باش ناخدو شي حولي على قد الحال. الو، وقول لي الخدمه غادا مزيان عندكم؟ والدراري د الاداره دازي ولا مازال؟ ايوا صافي، الله يرضي على وليدي، دوز ليا الامانه في العشيه. صافي يلا بسلامه، قطع من عندك. يا بسم الله، كبوره انا جيت وجبت معايا احسن حولي في الرحبه. الكساب قال لي ما تلقاش احسن منه كامل وملج، ومن الصوت ديالو اتعرفيه بالله ال top. يا ويلي على فقايصي، جايب ليا مش شاده العوايه. ودوز حدايا السطح نوريك الحواله اللي كيشريو سيادك. وكبير هاد الحولي، ولاني يكون عامره شحمه. وراك تغنمشي للرحبه ونجيب لك عجل، ولاني واحد الحاجه هي اللي حرمتها عليا. وقول لي ديال من هاد الحولي؟ واش ديال عبيقه اللي جا من الطليان؟ وراه غلاو علينا السوق هاد العام. لا هذا راه الحولي ديالنا وشريتوه بفلوسي. ومنين جاوك بالسلامه هاد الفلوس؟ ياك ما درتي روتيني اليومي؟ حربش عندك تم. الفلوس جاوني من المشروع اللي درت وربي مسهل فيه، حيت انا مخدمه معايا غير يتامى. وانتي شاريه الحولي وما علمتينيش ومخلياني تنفكر هاد الحولي منين غنقورو. واحد الراجل اللي خاصو يجيب الحاولي هذا راه غا خضر من عندي. واخا لالا ماشي مشكل، دابا انتي درتي النص اللي عليك، ايوا دابا الفخر والتبن اخليهم على حسابي، اما ترفدي ليهم هم انا نتكلف. ونهار زين هذا ما كاينينش ولاد الحاجة في ال secteur، اضربت يدي مزيان، نزيد شوية نقفل المنيول ونوض في حالي. وعلاق وكاينه الحملة الحملة. الحملة لو الفيضان، هذا شي واحد مقرقب. معك البوليس، اشنو كدير انت هنا؟ النصب والاحتيال، حساب لك ما كاينش المخزن في البلاد، ديروا هكا تجمعوا الفلوس خفية. يلا تقعد تركب في العماريه. يلا نوض نوض اولدي نوض. ناري انا اللي درتها لراسي، الناس غيعيدوا في ديورهم وانا غنعيد في القبوس. وشنو غنقول الكبوره دابا؟ راجلك ولاو عنده السوابق ال dossier موسخ. وانا كنت في secteur 17 على الدراري كامل. واش معاه شاف ولا مازال؟ او تي هذا اش جابك لهنا؟ تابعنا تا في السطافيط. ياك ما سطافيت تا هي secteur د الحاجة باغي تجري عليا منها. الحاجة هذا هو داك خينا اللي قلت لك تيسعى في بلاصتنا. كبوره؟ ايوا تبارك الله على الحاجة، هذا هو المشروع اللي قلتي ليا، وهادو هما اللي تمن اللي مخدمه معاك. ايوا انت اش كديري هنا؟ جاي تقيم الصاله؟ ايوا هذه هي الشبكة عيبات على الغربال.